بسم الله. Oh my God، هاي الليمونه الوحيدة اللي تنجرع، تقدر تاكلها هيك وحدها. وهسه نجي لهاي الليمونه، الليمونه الغريبه، اعتقد بيها هواي حبيبات، بس ما يهم، خلينا نذوق الطعم ونقيمها. بسم الله. شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ لك شنو هاي؟ لك هاي حامضه مره، طعم نارنج، هي نارنج لو رارنج ما ادري. لا شباب، هاي ما انصحكم تجربوها. هسه بقت بهاي ام الحبيبات، هاي الليمونه الطويله. خلونا نذوق الحبيبات مالتها ونشوف طيبة لو لا. بسم الله. Oh my God، شنو هاي؟ يابا الحموضة، اعطس. شنو هاي؟ شباب، بين النارنج ما ادري الرارنج شو اسمه هو، والليمون، بس مر مر مر. هاي الطويلة كانها الخيارة اقوى من هاي. شعور غريب من تذوقون. شوف شكلها من الداخل، ترى شكلها غريب. انا.